السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غنتكلمو على لا سوكسيسيون دي زيفينمون، يعني ملي كنبغيو نتكلمو على بعض الأحداث اللي كتكون متسلسلة، شنو هما داك أدوات الربط اللي كنستعملو ما بين الجملة الأولى والثانية والثالثة إلى آخره. هو لا سوكسيسيون دي زيفينمون يعني تسلسل الأحداث. ألوغ كنبغيو نقولو لا فراز الأولى كنستعملو دابور بحال قلتي برومييرمون أولا نقول واحد الجملة ولا جوج، داكشي اللي باغي تقول، ولكن داك الجملة الأولى اللي غتبديها في الكلام ديالك. من بعد كتقول بوي، تقول عاود الجملة أولا جوج جمل اللي بعد منها. بوي بحال ثم. من بعد كتقول أونسويت حتى هي بحال ثم ولا بعد ذلك ولا بحال هكدا. عاود كتقول لا فراز اللي كتجي موراها فراز ولا دو فراز. ملي كتبغي تسالي كتقول اونفان، وكتقول اخر جمله ولا اخر جوج جملات اللي كيجيو في الاخر. هاد لي فراز كيكونوا بالترتيب، دابور كيجي موراهم لا فراز ولا لي فراز ديال الاول، بوي كيجي لي فراز اللي بعد منهم، اونسويت كيجيو لي فراز عاود اللي تابعينهم، و اونفان كتجي اخر جمله اولا اخر جملتين. دابور بوي اونسويت اونفان. دابور يعني اولا، بوي ثم، اونسويت حتى هي بحال ثم ولا بعد ذلك، اونفان بحال كتقول واخيرا. Exemple numéro 1. نعطي واحد l'exemple. D'abord, je me réveille et je me lève à 7 heures. يعني أولا كنفيق، je me réveille كنفيق وكنوض مع 7. Puis يعني ثم je fais ma toilette يعني كنمشي نغسل ونشط شعري ونقاد راسي كامل كلشي هذا كله كنقول je fais ma toilette. ما كنقصدش بها يعني الواحد يدخل طواليت، نو، كتقول je vais aux toilettes. je fais ma toilette بمعنى جميع المسائل النظافة اللي كنقومو بها. je fais ma toilette et je prends mon petit déjeuner يعني وكناخد فطوري كنفطر، كيجي بالترتيب. ensuite يعني بعد ذلك je m'habille يعني كنلبس، et je prends mon cartable وكناخد المحفظة ديالي. enfin وأخيرا je sors de la maison كنخرج من الدار، et je vais à l'école كنمشي للمدرسة. شوفوا exemple numéro 2، مثال تاني. d'abord il pleut en hiver. il pleut يعني الشتا كطيح. أولا الشتا كطيح في فصل الشتاء، دي أول حاجة. puis ثم on trouve les plantes partout. puis كنلقاو النبات في كل مكان بعد ما كطيح الشتا. ensuite بعد ذلك il y a une très belle nature au printemps. كتكون عندنا يعني ولا كنلقاو واحد الطبيعة جميلة ورائعة في فصل الربيع. وأخيرا enfin les gens se réjouissent pleinement. وأخيرا الناس زعما يستمتعون بقوة ولا بكثرة. نتمنىو تكونوا استفدتوا شوية معنا. إلا استفدتوا شوية معنا ما تنساوش واحد جيم، كومنتير، يرجى الاشتراك في القناة مع تفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.